شنو؟ زون مال بلطي. اوه. نازل الماي وينه؟ اكو انه كرك. اي والله ذاك هو، ذاك هو. لو هاي السلية خفيفة. ذوق ذوق. كلها طلعت. خاف ذيك السوادة، شنو ذيك السوادة بالشام؟ ذيك. اي والله ذاك. يلا على الدرج، طق على الدرج. لا يشوفك. شوف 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 با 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 با. ما شاء الله. شوف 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 شوف. وي. طلعت. على كيف بدا يطلع، على كيف، بس خل شيء يساقه فوق. يا شيخ. ها؟ والله ما تشوفه؟ جاي اسحبه بسرعة. افتح الفتحة. شوف حسين. هسه انا شو اسوي؟ راح اجيب السطل. طبعا نجيب له السيارة، نجيب له السطل. يتدلل علينا ابو حسين. يا فاختي يعني. Oh my God، ما شاء الله. وحسين اليوم سمك، اليوم ما اريد شو اسمه، ما اريد طيور، مو كلها طيور. ها؟ ابي. بسم الله الرحمن الرحيم. كله من هذا الأحبة. يا انا صادق ردنا لنا بس لا كان موجود يصعب العشاء.